السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إيدر في فيديو جديد. وحدة لا كونتابيليتي أناليتيك، الفيديو رقم 5، ليفالياسيون دي ستوك. إذا أول حاجة غادي نتعرفوا عليها إن شاء الله. كيف ما قلنا شفنا ديجا كيفاش غادي نبداو من لو طابلو دو ريبارتيسيون ونبداو نحسبوا لي كو دو ريبارتيسيون، نحسبوا لي كو اللي متعلقين بلي يعني لي سيكسيون سوا اوكسيليير ولا برينسيبال، نشوفوا لي كو ديستريبيسيون، الكو ديال لابروفيزيونمون، كو دو برودكسيون، نحسبوا يعني لي ديفيرونت ايتاب ديال لي كو اللي هما الكو داشا، ومن بعد كود برودكسيون، ومن بعد الكود غوفيان، باش نقدروا نحسبوا الريزولتا اناليتيك ديال واحد البرودوي واش الى ديجاجي واحد البينيفيس ولا ديفيسيت. دونك هنا شنو كنديروا؟ كنقولوا على انه خاصني باش ندوز من الكو لكو كيكونوا واحد دي ديفيرونت موفمون، كيكو سوا هاد لي موفمون لي يعني se traduit par des entrées et des sorties. هاد دي زونطري لي زونطري ديال لي ستوك كيديروا لي واحد لي شونج ديال لا فالور ديال لو ستوك اللي عندي، حيت باغ اكزومبل انا كنشري واحد لو ستوك ديال ماتير بروميير ب 10 دراهم مثلا اليونيتي، ولكن ديجا كان عندي نفس لو ستوك شاريه مثلا ب 5 دراهم يونيتي، غير حيت زاد الثمن ولا شي حاجه بحال هكاك، ولا تزادوا لي فخي، ولا يعني كاينين دي زيليمون لي شارج اللي هما فاريابل هما اللي كيتبدلوا ليا من مره لمره. دونك هنا شنو كنديروا؟ هنا كنديروا يعني لواحد لانفونتير هو اللي كنقادو به لي موفمون ديال لي ستوك. هاد لانفونتير ديال لي موفمون ديال لا ستوك كنخدموا به باش نعرفوا يعني لو كو يعني اللي هو غيال ديال هذاك لو ستوك اللي عندي، ولا لو كو موين. هذا هو لوبجيكتيف ديالي، انا نحسب لو كو موين ديال هذاك لي ستوك. دونك هنا كديفينيسيون هذوك لي ستوك بطبيعه الحال كونستيتي دو لونسومبل دي بيان qui intervient dans le cycle d'exploitation de l'entreprise pour être soit vendus en l'état، يعني اما غادي يتباعوا في الحال العادي ديالهم en l'état، soit en consommé au premier usage dans le processus de production de l'entreprise، على انهم غادي تكونسوم يعني يوقع لهم لا كونسوماسيون en totalité في لو نيفو ديال لابروفيزيونمون. ان فوا يدخلوا غادي تكونسومو في لي بروسيسوس دو برودكسيون. الوغ لي بروسيسوس اللي كنخدموا فيهم على هاد لي ستوك كيجيو لينا لي ستوك في لابروفيزيونمون، كنديروا لانفونتير ديال لي ستوك ديال لي ماتير بروميير سو فورم دي زونطري اي دي سورتي، يعني دي زاشا اي دي كونسوماسيون، كيعطيني واحد لا برودكسيون. حتى هو كندير ليه لانفونتير ديال لي ستوك دو برودكسيون سو فورم دي زونطري، يعني دي زونيتي برودويت اي دي سورتي هما اللي غادي يوقع لهم فون او نيفو دو ديستريبيسيون، وكنخدموا عادي. دونك لي زونطري اون ستوك نو بوز اوكين بروبليم ديفالياسيون، يعني لي زونطري ما عنديش مشكل فيهم. علاش؟ حيت لي زونطري الثمن باش كيدخل راه باين، يعني البري داشا زائد لي فخي مثلا، ولا في البرودكسيون الكو داشا زائد لي فخي، صافي كيبان لينا داك لو كو ديفالياسيون ديال لي زونطري. Mais elles sont valorisées par le coût d'achat pour les marchandises et les matières et les fournitures achetées, et par le coût de production pour les produits fabriqués. يعني كنقدروا نديروا لهم les variations. Par contre les sorties en stock sont valorisées par deux méthodes، soit les méthodes ديال les coûts moyens pondérés. هنا غادي نهضروا على يعني coût moyen pondéré في la fin de période ولا chaque période. وهنا لا ميثود ديال ليبويسمون ديالو، يعني سواء الفيفو ولا ليفو، غادي نهضروا عليهم كاملين ان شاء الله. بالنسبه دابا نهضروا على لي ميثود ديال فالوريزاسيون ديال لي سورتي. كاينه الميثود الاولى قلنا هي ميثود دي كو موين بونديري، فيها جوج، فيها الكميب فان بيريود والكميب فان يعني اون فان ديال شاك بيريود. لا ميثود دي كو موين بونديري كومبرون دو ابروش، ها هي الكميب en fin période ou le CMEP à fin chaque entrée. La méthode du coût moyen unitaire période en fin période. La méthode du coût moyen unitaire pondéré après chaque entrée. Méthode l'oula diel en fin période. Cette méthode consiste à calculer un seul coût moyen à la fin de la période de stockage par l'application de la formule suivante. يعني هنايا ملي كندير l'inventaire وانا خدام بالميثود دو كو موين اونيتير بونديري اون فان بيريود، راه غنحسب لو كو موين في واحد مره فقط، يعني ما غاديش نبقى نعاود نحسبو كل مره. كيفاش كتحسب؟ كناخد يعني الستوك انيسيال اون فالور، يعني اون مونطون، زائد كاع لي زونطري اللي عندي، وكنقسمو على هذاك لو ستوك يعني اللي عندي انيسيال، ولكن هاد المره ماشي اون مونطون، اون كونتيتي، زائد هذوك لي زونطري اون كونتيتي فقط. ويعني بمعنى انه كاع لي سورتي اللي غيطراو ليا في هذيك لانفونتير كلهم غيكونوا بهذا الكمال.
غنشوفوا ان شاء الله دابا application. La méthode de coût moyen unitaire pondéré en fin de période ne permet une valorisation des sorties de stock en fin de période analytique, ce qui est en contradiction avec le principe de base de l'inventaire permanent. هذه بالنسبة للميثود الأولى اللي فيها A. نمشيو نشوفوا الميثود الثانية اللي هي le coût de moyen pondéré. غادي نخدموا على الميثود du coût moyen unitaire pondéré après chaque entrée. يعني في كل انتري غادي نحاولوا نحسبوا نكالكيليو لو موين ديال يعني لي ستوك اللي كيدخلوا عندنا باش ملي يكون سورتي غيكون بهذاك لو موين ديال داك لونطري اللي داز ديجا. دونك سيت ميثود كونسيست ا كالكولي ان نوفو كو موين ابري شاك نوفيل انتري. يعني ما كنتسناش حتى الاخر، يعني ما كنجمعش لي زونطري كاملين. الا في الميثود الاولى كنت كناخذ ستوك انيسيال وكنجمع لي زونطري كاملين اون فالور وكنقسمهم على اون كونتيتي كيعطيني لو كو موين يعني في لا فان بيريود. دابا لا، فيما يكون عندي شي انتري جديد خاصني نحسب لو كوم موين. كيفاش نحسب لو كوم موين؟ يعني داك لو ستوك اللي كان عندي زائد لونطري جديد اون فالور نقسمو على نفس الحوايج اون كونتيتي. دونك لا سوم دي فالور اون ستوك على لا سوم دي كونتيتي اون ستوك. يعني كنشوف شنو عندي دابا حاليا في ديك لا دات. دونك لا méthode du coût moyen unitaire pondéré après chaque entrée permet une valorisation en temps réel des sorties, ce qui correspond à l'esprit de l'inventaire permanent. يعني هذا مزيان ماشي بحال الاخر. دونك دابا لي ميثود ديال لي بويسمون باغ لو، يعني ما كنديروش لو موين وانما كنشوفوا على حسب لي لو اللي عندي. La méthode de l'épuisement des lots considère que les lots sortant du magazine dans l'ordre de leur entrée et les lots les plus anciens sortant les premières, méthode FIFO, ou les lots les plus récents sortant les premiers, méthode LIFO. كاين جوج ديال لي ميثود. الميثود الاولى اللي هي فيفو فيرست ان فيرست اوت، يعني اللي دخل هو الاول. ملي نبغي نخرج انا شي ستوك نخرجو بالثمن ديال داكشي اللي دخل الاول. يعني كنشوف اللي عندي انسيان الثمن ديالو ولا نخرج به لو ستوك اللي عندي في الكونسوماسيون جديد. العكس ليست ان فيرست اوت، يعني اخر واحد دخل كنخرج به لو ستوك اللي غادي نكونسومي. دونك هذه البروميير سورتي فيفو. Dans cette méthode, elle est présumée que le premier article sorti est le premier entrée. Alors يعني أول article sorti est le premier entrée. يعني toute sortie est valorisée donc au coût d'entrée le plus ancien. Dès lors, le stock final est évalué au coût d'entrée le plus récent. Cette méthode suit avec retard l'état de prix sur le marché dans la mesure où l'évaluation sortie se fait au prix le plus ancien. Alors la méthode première entrée, première sortie, qui قلنا déjà le premier article entré في le stock ديالي راه هو الاول غيخرج يعني بداك الثمن. يعني الا غادي نكونسومي غنبدا نكونسومي منه هو، نبدا نكونسومي من لو ستوك اونسيان اللي عندي. باغ كونطخ ميثود لي فو اللي هي دير عرفتي هذه بحالاش ديروا ليها بحال داك باغ اكزومبل. يعني مثال مشهور ديال خبز الدار، فاش كتقول لك الوالده ديالك مثلا راه دابا انت عندك خبز ديال البارح عندك خبز ديال لا طيبته اليوم ديال الفران، اش كتقول لك؟ كتقول لك اودي خلي هذا الخبز اللي طايب ديال الفران محطوط كلو داك ديال البارح هي الاولى، عاد كلو الى ساليتوه ندوزو ناكلو هذاك اللي جديد. هذه هي بروميير اونطري بروميير سورتي. باغ كونطخ ميثود ديرنيير اونطري بروميير سورتي اللي هو اللي فو، هذا العكس ديالو. يعني غتاكلو الخبز اللي هو جديد اللي هو سخون عاد الى ساليتوه تاكلو الخبز ديال البارح. دونك دون سيت ميثود il est présumé que le premier article sorti هو le dernier entré. يعني اول ارتيكل انا غادي نكونسوميه هو اللي كان dernier entré. Toute sortie est valorisée donc au coût d'entrée le plus récent, dès lors le stock final est évalué au coût d'entrée plus ancien. Cette méthode est inflationniste en cas d'augmentation des prix. يعني cependant en cas de diminution des prix, cette méthode entraîne une sous-évaluation des stocks. Les méthodes de l'épuisement ديال les lots permettent de connaître immédiatement les existences en stock et leur valeur, ce qui correspond au principe de l'inventaire permanent. يعني هنا ما كنبقاش نحسب بلو موين، يعني الحاجه باش تدخل الحاجه باش تخرج كل لو بالثمن ديالو. يعني لا غنكونسومي هذاك لو بالثمن ديالو باش دخل النهار الاول، ما قدرتش نسالي الكونسوماسيون ديالي كندوز لواحد اخر بهذاك الثمن ديال الاخر وهكا غادي. كيكون لانفونتير ولا لي فيش ستوك بحال هكا كيكون فيه لي زونطري لي سورتي لي ستوك. لو ستوك انيسيال كنحطو مثلا هنايا بالكونتيتي و برينيتير المونطون، فيما كيكون عندي شي اونطري كنحطو هنايا، فيما كيكون عندي شي سورتي نحطو هنايا، وفي لو ستوك فينا بطبيعه الحال غيتحط هنايا مع لي ستوك وهكا خدامين هنا. هاد البرينيتير دابا هو اللي غادي نبقى نلعبو به. باش نفهمو اكثر غنشوفو هاد لابليكاسيون.
عندي لونتربريز ا بي سي فابريك دي لامب لو كونطابل دو لونتربريز تال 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 لا فيش ستوك سو لا ميثود سويفون. حسب ليا فيش ستوك على هاد لي موفمون اللي كدير في لو موان ماي ديال لا ماتيغ بروميير ايتيليزي في البروسيسوس ديال الفابريكاسيون ديال لي لامب. قال لك اسيدي عندي تقريبا 1 2 3 4 5 6 7 ديال لي دات. لا دات 1/5 عندي لو ستوك انيسيال 300 كيلوغرام بالبري ديال 5 دراهم. 7/5 عندي لو ستوك البون دو ريسيبسيون، يعني هذا اونطري بمثابه اونطري 100 كيلوغرام ب 6 دراهم. بون دو سورتي هادو خرجوا. دابا هادو اللي خرجوا ما عارفينش الثمن، هادو هما اللي كيهمونا دابا بشحال غادي نخرجوهم، هادو هما اللي عليهم دابا الخدمه. بون دو ولكن تلاقى من دوك لي زونطري ولي ستوك اللي كان عندي، ثم البون دو ريسيبسيون، ثم البون دو ريسيبسيون عاوتاني واحد لونطري اخر، ثم في الاخر حنايا غنديرو يعني ديك لو ستوك فينال شحال غيشيط لينا في الاخر ديال لو موا 5 باش نقدر انني حتى هو نعطيه واحد ليفالياسيون ديالو. غنبدا بالميثود الاولى اللي هي الميثود ديال الكوم مويان انيتير ابري شاك كونطري. شوف معايا، اول حاجه اش عندي يعني لو ستوك انيسيال 300 ب5 دراهم، دونك ها هو يكون هو اول حاجه 300 ب5 دراهم 1500 الا حسبتوها. اول اونطري عندي هو 100 كونتيتي ب 6 دراهم 600. هاد الميثود كتقول لك لو كوم مويان انيتير بوندير ابري شاك اونطري، يعني دابا انت دابا شوف كان عندك 300 في كونتيتي، ملي دخل ستوك جديد واش لو ستوك غيتزاد ولا غيتزاد؟ اذا تبدل لي لو ستوك، وحتى ليفالياسيون ديال لو ستوك غتبدل حيت انا خدام بشاك اونطري. يعني الا كان كيدير 5 دراهم وهذا كيدير 6 دراهم خاصني نحسب دابا لو كوم مويان ديال هاد الجوج. دونك غناخد اون فالور، شنو هي اون فالور؟ 1500 زائد 600 ها هي، ونقسم على اون كونتيتي 300 زائد 100 ها هي، غتعطيكم هي 5.25. اذا انا شحال عندي في لو ستوك في 7 ماي بعد الاونطري؟ كانت عندي 300 غتزاد على 100 هي 400. وهاد 400 واش غتكون ب 6 دراهم ولا 5 دراهم؟ لا غتكون بالكوم مويان اللي هو 5.25. سي بون. دابا ملي غادي دابا هنا عندي لي سورتي، عندي 3 ديال لي سورتي في لي دات اللي هما 9 15 19. 100 ستوك باش نخرجها بالثمن ديال هذا بطبيعه الحال شحال كانت عندي 400، شحال ملي غنحيد 100 تبقى عندي غير 300 بنفس الثمن. غيخرج عندي ستوك اخر 100، يعني 300 غنحيد منها 100 تبقى عندي 200، وبطبيعه الحال الثمن 5.25. غنخرج 80 عاوتاني، شحال غنخرجها؟ غنخرجها بطبيعه الحال 5.25. 200 ناقص 80 غيشيط عندي 120 في لو ستوك. دابا ملي عندي 120 في لو ستوك جالي واحد لونطري جديد، يعني ولا عندي 120 وعندي 100. شحال عندي ولي في المجموع؟ 220. ولكن واش ب 5.25 ولا 6؟ لا غيكون بالمويان، يعني 630 زائد 650 ها هي لو مونطون زائد دي كونتيتي اللي هو 120 زائد 100. عاوتاني غيولي عطاك 5.8 عطاك المونطون. دابا يعني انا عندي في لو ستوك 220، زاد لي واحد لونطري اخر اللي هو 100، يعني شحال غيولي عندي في لو ستوك؟ 200 زائد 120 هي 320. ولكن ليفالياسيون ديال هاد 320 واش غنحسبها ب 5.8 ولا ب 7؟ لا بطبيعه الحال راه قلت فيما كيتزاد شي اونطري جديد خاصني نحسب لو مويان. داكشي علاش غادي ندير 1276 زائد 700 ونقسم على 220 زائد 100 اللي هما لي كونتيتي غيعطيني 6.17. دونك هادي هي لو كوم مويان انيتير بونديري باغ شوك اونطري، يعني فيما كيكون شي اونطري جديد كيتبدل لي المونطون. لاحظوا فيما كيكون شي اونطري جديد كيتبدل لي المونطون. دابا غنشوفوا لو كوم مويان انيتير بونديري اون فان دو بيريود، يعني حتى الاخر شنو كندير؟ كنحط الفيش دو ستوك ديالي، كنحط هادو دابا ما نعمرهمش. دابا كنحط هي الاولى لو ستوك اللي كان عندي ها هو، وكنحط لي زونطري اللي عندي 1 2 3 هي الاولى. هادو كنحطهم، هادو مازال ما حطيتهم، هاد 100 180 وهذا الشيء مازال ما حطيتو. كنحط غير يعني كنحط لو ستوك انيسيال ولي زونطري وكنحسب. كناخد قلنا يعني غناخد 1500 اللي هي لي ستوك انيسيال اون مونطون زائد لي زونطري اون مونطون 600 زائد 600 زائد 650 زائد 700 غتعطيني 3450. ملي جبت هاد لي مونطون راه كلشي عندي في ليكزيرسيس، عندي لو ستوك انيسيال عندي لي زونطري بشحال وفي لي دات ديالهم. من بعد نقسم على لي كونتيتي، يعني لي ستوك انيسيال اون كونتيتي ولي زونطري اون كونتيتي، يعني 300 400 500 600 نقسم على 600. ديك 3450 نقسم على 600 غتعطيني 5 نورمالمون 75. هذه صحاره 5.75، يعني هنايا
غنوليو نخدمو ب 5.75 يعني غيتبدلو هاد لي مونطون. دونك يعني فاش غيجي عندي انا دابا اونطري ها هو ب 100 شحال ولا عندي 400 بشحال غيكون بديك 5.75. ملي غنخرج واحد لو ستوك بشحال ب 5.75 ملي غادي يخرج ستوك اخر 5.75 وهكا غادي حتى لاخر وغادي يلقى داكشي بحال بحال. دونك هنا دونك دابا هادي يعني الفيرست ان فيرست اوت يعني الفيفو يعني بروميير اونطري بروميير سورتي. شوف معايا كان عندي لو ستوك انيسيال اللي هو 300 ب 5 دراهم اللي هو 1500. دخل عندي ستوك جديد ب 100 ب 6 دراهم اللي هو 600. يعني شحال من ستوك عندي دابا انايا؟ عندي جوج ديال لي ستوك، عندي 300 ب 5 وعندي 100 ب 6 هكا كنحطهم يعني ما غاديش نجمع لكم موين سي بون. دابا غيجيني سورتي هاد السورتي ديال 100 انا ديجا عندي 300 وعندي 100. واش هاد 100 غتخرج من 300 ولا تخرج من 100؟ يلاه جاوبوا في نظركم. وي سي بون غتخرج من 300. علاش؟ حيت 300 هو البروميير اونطري، 100 راه يلاه دخلت هي الثانيه. داكشي علاش كنقول اللي دخل قديم هو الاول كيخرج. بحالاش الا كانت عندي 300 و100 100 ما غاديش تقاس يعني غتبقى كما هي، ولكن ديك 300 الا حيدت منها 100 غتبقى ليا غير 200 وبهذاك الثمن باش خرجت بديك 5. داكشي علاش ما كنضطرش نحسب لو كوموين. دابا شحال عندي انا في لوستوك؟ عندي 200 وعندي 100. 200 ب 5 و100 ب 6. بغيت نخرج واحد 100 اخرى جديده، واش نخرجها من 200 ولا 100؟ بطبيعه الحال نخرجها من 200، ديما كنخرجها من القديم. ولا خرجتها من 200 شحال نخرجها ب 5. ولا خرجتها من 200 شحال يبقى عندها؟ يبقى عندي غير 100. الوغ انا ملي خرجت 100 اش بقى عندي؟ بقى عندي 100 من هذا ب 5 وبقات عندي 100 من 6. مزيان سي بون. شنو ثاني عاوتاني؟ عندي 100 وعندي 100. بغيت نخرج 80 مناش نخرجها؟ من 100 الاولى ولا الثانيه؟ بطبيعه الحال من 100 الاولى حيت مازال عندي يعني شحال غيشيط لي منها؟ غير 20. وبشحال غنخرجها؟ ب 5. اذا شحال شاط عندي انا في لوستوك؟ 20 ب 5 و 80 و 100 ب 6. مزيان 20 ب 5 و 100 ب 6 سي بون. دابا غيجي عندي واحد لو ستوك جديد يعني جديد تا هو غادي نخدم به. شنو هما دابا اللي عندي قديم؟ غيكون عندي قديم ديك 20 اللي هو ب 5 و 100 ب 6 و 100 اخرى ب 6 ونص يعني 3 ديال لي ستوك غيولي عندي اللي هو هذا. فرضا جاني دابا شي سورتي هنايا، جاني شي سورتي مناش غنخرج؟ غنخرج من 20 وإلا ما كفانيش مثلا 100 جاتني واحد 100 غنخرج 20 ب 5 شحال شاط لي 80 غنخرجها ب 6 صافي. مثلا جاتني 130 غنخرج 20 ب 5 غنخرج 100 ب 6 غتشيط لي واحد 10 غادي نخرجها ب 6 ونص وهكا غادي. دابا ملي غيدخل لي ستوك جديد 100 ب 7 غيولي عندي 4 ديال لي ستوك 20 ب 5 100 ب 6 100 ب 6 ونص واخر واحد اللي هو 100 ب 7 يعني كندير لهم الترتيب باش الا جاني شي سورتي كنبدا من هذا غنخرج من هنا، الا ما كفانيش نخرج من هذا، الا ما كفانيش نعاود نخرج من هذا وهكا غادي. دونك هذه هي بروميير اونطري بروميير سورتي. والعكس بالنسبه لديغنيير اونطري هو لو بروميير سورتي. بحالاش هنايا 300 كونتيتي ب 5 دراهم دخلت 100 ب 6 دراهم اذا ولاو عندي جوج ديال لي كونتيتي 300 و 100. دابا عندي سورتي ب 100 واش نخرجها من 300 اللي كانت عندي في لوستوك ولا 100 اللي جديده؟ غنخرجها من 100 اللي جديده. واخا هاهي هاد 100 غتخرج من هاد 100 اللي جديده الوغ ما غتبقى 300 ما نقيسهاش حيتاش كانت قديمه. كنقولوا لي ديغني اونطري هو البروميير سورتي هو الاول غيخرج يعني بالثمن ديالو ما خرجش ب 5 خرج ب 6 وما بقاش ليا والو في داك الكونتيتي وبقات عندي 300. مزيان جاتني سورتي اخرى كنت نخرجها من هنا ولكن هنا ما بقى عندي والو اذا نخرجها من هذا يعني 300 تحيد منها 100 تبقى عندي 200. عاوتاني ديك 80 نخرجها من 200 تبقى عندي 120. غيجيني دابا اونطري جديد يعني هاد لونطري شنو فيه 120 ب 5 وفيه هذيك 100 ب 6 ونص. دابا فرضا كون جاتني شي سورتي ما نخرجهاش من 120 حيت 120 قديمه نخرجها من 100. ايوا هكا غادي جاني ستوك جديد يعني غيولي عندي 3 ديال لي ستوك 120 100 و100 اللي هو الاخير ب7. فرضا جاتني شي سورتي دابا غنخرجها من هاد اخر واحد الا ما قدنيش نكمل من هنا والا ما قدنيش نمشي لهذا الاخر وهكا غادي. دونك هادشي اللي كاين في ليفالياسيون ديال لي ستوك. لي دو ميثود اللي بينت لكم ديال ليفالياسيون دو ستوك اللي هما بطبيعه الحال ميثود ديكو موين بونديري فان بيريود وديال شاك اونطري وهنايا بينت لكم ديال فيفو ليفو. اذا نتمنى يكون عجبكم الفيديو. كان معكم الاستاذ مراد الدر على قناه طالب الميمي. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا.
إلى اللقاء.